سؤال بيتكرر كتير دايما، الاخصائيين والامهات بيسالوا: انا ابني شغال بقاله فتره كبيره تخاطب ومش جايب نتيجه خالص، ازاي اخلي ابني يجيب نتيجه؟ ببساطه خالص، انت مش جايبه نتيجه مع ابنك او مش جايبه نتيجه مع الطفل اللي معاكي لانك بتشتغلي حاجه من الشرق على حاجه من الغرب، ما انتش ماشيه باهداف متدرجه الصعوبه من الاسهل للاصعب للاصعب. فلو انت اخصائي تخاطب او انت وابنك ما بيتكلمش وعايزه تجيبي معاه نتيجه، ما ينفعش تشتغلي معاه تخاطب على طول، لازم تشتغلي معاه الاول بمهارات ما قبل اللغه. ده البرنامج المصري للغه والتخاطب. عشان الطفل يتكلم لازم يبقى عنده مهارات ما قبل اللغه الاول. طيب ايه هي مهارات ما قبل اللغه؟ رقم 1 الانتباه المبدئي والاستجابه للاسم، اللي انا لازم ادرب الطفل اللي يبقى عنده تواصل بصري، لما اندهله يبص لي. رقم 2 التقليد ببساطه خالص ان الطفل يقدر يقلد اللي قدامه او الاخصائي او الام في الحركات اللي بتعملها، وكمان تقليد الحركات الفميه، ان الطفل يقدر يقلد الام او يقلد المدرب في كل الحركات اللي بيعملها ببقه. ثالث حاجه اطاعه الاوامر، ان الطفل يطيع الاوامر، تديله امر ينفذه، هات كذا، افتح كذا، اقفل كذا، يقدر ينفذ الامر، يفهم اللغه. ومهارات التركيز والانتباه المتقدم، وهي دي مهارات ما قبل اللغه اللي المفروض الطفل يشتغلها الاول قبل ما يشتغل تخاطب. ولو الطفل جاب الاربع حاجات اللي هي مهارات ما قبل اللغه يبقى جاهز انه يتكلم وان جلسات التخاطب تجيب نتيجه معاه. طيب اشتغل تخاطب ازاي؟ والطفل يشتغل تخاطب ازاي؟ عن طريق مجموعه من الاهداف ومجموعه من البرامج بتتدرج بالصعوبه بتاعتها. نبدا معاه في الاول بالاصوات. انا لازم ابدا ادرب الطفل انه ينطق اصوات. الطفل بقى يقلد، الطفل بقى يفهم، الطفل بقى يطيع الاوامر، بقى يقلد الحركات الفميه، خليه يقلد معاك الاصوات المختلفه. خلاص الطفل بقى ينطق معاك اصوات حلو، بقى يقلد معاك الاصوات حلو، ابدا دربه على نطق كلمه من مقطع واحد. هتدرب الطفل انه ينطق معاك كلمه من مقطع واحد. بعد كده تبدا تدرب الطفل انه ينطق معاك كلمه من مقطعين زي ما احنا شايفين في الصور. خلاص الطفل بقى ينطق معاك كلمه من مقطع كويس، الطفل بقى ينطق معاك كلمه من مقطعين كويس، ابدا دربه على نطق كلمه من 3 مقاطع. بعد كده ندربه على نطق كلمه من 4 مقاطع. يبقى كده الطفل بيقدر ينطق كلمه من مقطع، من مقطعين، من 3، من 4 مقاطع. وفي المرحلة دي يبقى الطفل قادر انه ينطق كلمة كبيرة. نبدأ ندربه على نطق جملة من 2 وفي المرحلة دي يبقى الطفل قادر انه ينطق كلمة من مقطع واحد، وكلمة من مقطعين، وكلمة من 3 و4 مقاطع. ندخل بقى ان احنا ندرب الطفل انه ينطق جملة من 2. تبدأ تدرب الطفل انه ينطق جملة من 2. دربه على الافعال، دربه على الاسماء، دربه على الصفات، المهم انه ينطق معاك جملة من 2. المرحلة اللي بعديها ان الطفل ينطق معانا جملة من 3 كلمات. هتراجع مع الافعال، هتراجع مع الصفات، هتراجع معاه الضمائر. يبدأ الطفل يستخدم الضمائر، يبدأ يستخدم الافعال، يبدأ يستخدم الصفات، ويستخدم معاها حروف الجر. خلاص الطفل بقى يعرف ينطق معاك جملة من 3 كلمات. ابدأ دربه على وصف موقف، خلي الطفل يشوف مواقف مختلفة ويوصفها. انت شايف ايه؟ الولد بيعمل ايه؟ البنت بتعمل ايه؟ الاطفال دول بيعملوا ايه؟ الطفل بقى يوصف معانا موقف كويس، ابدأ خليه يحكي قصة، ابدأ خليه يدير حوار، مجموعة من القصص البسيطة يبدأ الطفل يحكيها، يبدأ الطفل يحكي لك ايه اللي بيحصل حواليه، يبدأ الطفل يبقى فاهم الدنيا حواليه فيها ايه. درب على زمن الفعل، درب على الافعال المختلفة، درب على الصفات المختلفة. بعد كده ابدأ زود انتباهه وتركيزه، ابدأ زود الحصيلة المعرفية بتاعته، عرفه المواد الخام اللي حواليه في البيئة فيها ايه، اصل الاشياء ايه، اصل المادة الخام، البلاستيك اصله ايه، الحديد اصله ايه، الى اخره. بعد كده ابدأ درب الطفل على الوظائف اللي حواليه بتعمل ايه. اسأل الطفل النجار بيعمل ايه، الطبيب بيعمل ايه، المهندس بيعمل ايه. خلاص الطفل دربته على الافعال، دربته على الاسماء، دربته على الصفات. الطفل بقى يعرف يقول جمل، الطفل بقى يعرف يدير حوار. ابدأ دربه على المعكوسات، ابدأ دربه على المقارنة، ابدأ دربه على المفاضلة، اكبر منه واصغر منه، اطول منه واقصر منه. خلاص
الطفل معانا بقى يعرف المقارنة، ابدأ دربه على الألوان. الطفل يعرف الألوان الأساسية حواليه في البيئة فيها إيه. الطفل يعرف الألوان اللي موجودة في البيئة إيه، ألوان الخضروات، ألوان الفواكه. ابدأ مسك الطفل الورقة والقلم ودربه على إنه يتعرف على الأشكال الهندسية، دربه إنه يرسم الأشكال الهندسية. خلاص الطفل بقى عارف مسك الورقة والقلم، بقى عارف يدير حوار. ابدأ عرفه إن العلاقات بين الأشياء إيه، العلاقة بين الموز والبرتقال، التشابه بين الموز والبرتقال، التشابه بين الطيارة والسفينة، الاختلاف بين الغراب والحمامة. في نهاية البرنامج خالص الطفل بقى يعرف يستخدم الصفات، الطفل بقى يعرف يستخدم الأسماء، الطفل عارف كل مهارات اللغة، الطفل بيدير معاك حوار كويس. نعمل إيه؟ ندربه على السخافات. ابدأ اشتغل على التفكير المنطقي، ابدأ زود مهارات الفهم عند الأطفال، ابدأ اسأل الطفل إيه الغلط إيه الصح. اللي احنا شرحناه ده باختصار كان البرنامج المصري للغة والتخاطب. ازاي تشتغل مع ابنك من اول مهارات ما قبل اللغة مرورا بالمهارات اللغوية لحد ما توصل لاخر مرحلة خالص وهي السخافات. سلام.